السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسعد لي أيامكم وأوقاتكم ويحميكم يحمينا، قولوا أمين. وعيد علينا أيام طيبة وجميلة وفيها السرور والاطمئنان والسلام، قولوا أمين. فهلأ رجعت لكم بحلقة جديدة إنه شلون نساوي، حزروا لشوف شو هي، شلون نساوي السفرجلية. السفرجلية أكلة حلبية مشهورة، حساويها أنا بأسهل الطرق، إن شاء الله تعجبكم تساووها وتدعونا عليها. بدنا القسم مثل ما شايفين أنا قسمها تقريبا قسمين، اسم مشان الكبة نساويها، والاسم الثاني مشان اللحمة والسفرجل بدنا نساويهم. فهلا شو بدنا من المكونات؟ على بركة الله، قولوا بسم الله الرحمن الرحيم وصلوا على النبي. للحمة بدنا كيلو لحمة معظام غنم، بقر كمان بصير مثل ما بدكم، يعني الغنم نحن هون. عندكم معلقتين كبار دبس رمان، عندكم 3 معالق كبيرة رب البندورة، عندكم فلفل، ملح، معلقة صغيرة نعناع، 7 بهارات، وعنا 4 اسنان توم صغار هرسناهن، وعنا 2 سفرجل. شايفين هذا اسمه بالانجليزي كوينس سفرجل. اذا بدكم شوية سكر بصير، وشوية حمض كمان بصير بهي ليمونة. هي الليمونة بشرتها انا مشان الكبة، بشرت الليمونة بهي، شايفين هي بشرتها حطيتها، هي بيطلعوا شي معلقة صغيرة مشان نساوي الكبة. بدنا نص كيلو برغل ناعم، بدنا نص كيلو لحمة هبرة، شايفين شلون؟ بدنا معلقة صغيرة أو رشة صغيرة كمون، بدنا بصلتين وسط أو بصلة كبيرة مبشورين بهي بشرتها بهي مع ميتها وكله، بدنا معلقة كبيرة طحين، بدنا ملح وفلفل. هدول بنخلطهم مع بعضهم بالخلاط فود بروسيسور أو المولينكس أو بطاحونة الكبة، 3 وجوه 4 وجوه، عرفت شلون؟ فهلا شو بدنا نساوي؟ هلا بنحط اللحمات بالمية نغليها وبنزيل زفرتها، بعدين بنحطها بطنجرة البخار وبنكمل عليها، بنقسم السفرجلات لشقف صغيرة، يعني شي حوالي الانش، يعني سنتيين كل وحدة، بقشرها طبعا بعد ما نغسلها. بالوقت اللي عم نطبخ فيه اللحمات بنساوي الكبة. قولوا بسم الله. هلا حطيت اللحمات بهي الطنجرة، هي اسمها انستنت بات او طنجرة بخار. بس قبل ما اغطيها بحط لها شي 8 كاسات مي وبغليهم، بقيم الزفرة من عليهم، بعدين بحط التوابل، دبس الرمان وما إلى ذلك. يلي ما عنده طنجرة بخار سريعة بيقدر يستخدم طنجرة البخار العادية، وإذا ما عنده بالطنجرة البخار عادية طنجرة عادي، يعني طنجرة مو بخار عادي على النار. بس هي السريعة بتاخذ لها 30 دقيقة، طنجرة البخار العادية بتاخذ لها شي 45 دقيقة، والطنجرة العادية يعني مو بخار ومو ضغط بتاخذ لها شي ساعة ونص لحتى تستوي اللحمة. يعني هاي بتختصر الوقت عليكم. شايفين شلون؟ هلا هدول البصلات خليت يعني نظفتهم، بس خليت من السفل شوية مشان ما يفرطوا هلا ونحن عم نبشرهم. شايفين شلون؟ هن ميتهم نحطهم مع البرغل، والبرغل هذا ناعم ححط له كاستين يعني نص كيلو، وححط له كاسة مي سخنة. وغمضوا عيونكم ولا تبكوا، ها هم تعب سوا البصلات. نحط المي سخنة والبصلات، ايديكم تكون نظيفة، ورشة كمون و7 بهارات، ومعلقة صغيرة ملح، فلفل اسود، وبرش ليمونة. وهلا بنخلطهم معلقة، بنخليهم هيك شي 10 دقايق، بعدين بنجيب الماكينة. إذا بدكم تدوقوا البرغل قبل ما تحطوا له اللحمة مشان ملحه كمان بصير. هاي الزفرة هلا هاي بنقيمها، بعدين بنغطيها للطنجرة. هي على فكرة هي الانستنت بات، هي طنجرة البخار أو الضغط السريعة، هي على الكهرباء، هي جديدة نزلت على السوق، كثير لها استخدامات جيدة وسريعة، والله صار في كثير ناس عندهم إياها وعم يساووا كل أكلاتهم فيها صاروا. هلا بحط لها معلقتين صغار ملح، معلقة صغيرة فلفل أسود أو أبيض، 7 بهارات، التومات، معلقة صغيرة نعناع، معلقتين كبار دبس رمان، هي 1 وهي 2، 3 معالق كبيرة
معجون بندورة أو رب البندورة. 1 2 وهي 3. بنحركها. وفي ناس بيحطوا لها معلقة كبيرة سكر، أنا حخليها للأخير هي السكر لشوف إذا بدها لما لا. هلا مغطي عليها بالطنجرة ل 30 دقيقة. طيب. هي هلا شغالة. وهي السفرجلات بالوقت هاد بدنا نقسمهم مثل ما قلت لكم بقشرهم بعد ما غسلناهم. بنحط البرغل بالآلة، بنحط اللحمات. هي هبرة هيها، وهي الطحينات. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا بنحطها هون، بنغطي عليها بورق نايلون، بنحطها بالبراد شي ربع ساعة. بعدين وقت نطالعها بنسخن مي ملح على النار، بنساوي طابات صغيرة بيدينا بعد ما نبل ايدنا بمية وشوية نشا، بكون المي فيها مي باردة طبعا، فيها شوية نشا. بنساوي طابات بنسقطهم بالمي المغلية اللي فيها ملح، وتلاقيهم بعد يعني كم دقيقة بتلاقيهم بيطفوا على السطح، بكون استووا. بنطالعهم وما بنخلطهم مع الأكلة بالسفرجلية إلا وقتنا ناكلها. هي أساس كل كبة. ها إذا عرفتوا الأساسيات بتصيروا بتعرفوا تعملوا كبة شو ما بتكون، كبة بالصينية، كبة لبنية، كبة مشوية، كبة مقلية. هي الأساس تبعها. يكون الجيلاتينة دايرة بالكبة ها عشان ما تشفر. وشك على البراد. هلا طالعنا الكبايات بالبراد، هاي مية ونشا. هي عندي أنا هذا قالب تبع بوظة مشان يكون نفس القياس كلهم طابة وحدة، فبناخذ منها الوحدة. شايفين شلون؟ بنساويها طابة ونسقطها رأسا بالمية اللي فيها ملح. متى ما طفوا لفوق معناتها استوت، متى ما طفوا لفوق على وش المي صاروا. قولوا بسم الله. هاي إذا كنت تحشوها بتصيرها لبنية، مشوية، مقلية، كلها بتصير. هاي إذا بدكم تحشوه تساوى طوالية شوي، تحفروا فيها هيك بإيديكم، بتصير على حسب حجمها، حسب الحشوة بتساوى. شايف شلون بتصير؟ مقلية، مشوية، لبنية، شو ما بدكم إياها. ومتم مغطين الكبة ولا بتشفر. شوفوا شلون صار يطوفوا. هاي طلعت لفوق، شايفين؟ هاي طلعت خلصت معناتها. نحطها على جنب، يعني أخذت شي 3-4 دقايق كل وحدة. هلا هاي خلصت، سمرت وطفت. هلا بننفسها، بس اتبعوا التعليمات والارشادات تبع التنفيس تبع طنجرة البخار هاي الكهرباء. شايفين شلون؟ إلى الزر هون مشان نكبسه مشان تنفس. نفست، نفتح عليها. انتبهوا اللحمة رايحة نيفة. شايفين شلون عم تدوب ذوبان. هلا مسقط فيها السفرجلات. انتبهوا على شوي شوي، ونخليها على النار شي ربع ساعة. فهي الكهرباء حاشلها لربع ساعة. نعصر لها ليمونة. في ناس بيحطوا لها معلقة سكر مثل ما قلت لكم، انتم دوقوها شوفوا. بعدين بنجهز الأكلة بصحن تقديم، وبنحط الكبايات مع اللحمة ومرقتها والسفرجة. بناكل أحلى
سفرجلية عالمية من تحديات أبو مالك، إن شاء الله تعجبكم وتجربوها بينكم، تدعونا ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء، واللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعلى رأسي حارتك خيو، مع السلامة.